السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين مع الصحه؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه ولقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف. ايوا فينكم يا صحاب القنوات يلي عندكم المصداقيه، يلي كتضربوا في لبنى؟ راها ما والداش وراها ضيخيه وراها اوهام وراها هنا وراها لهيه. ايوا فينكم دابا؟ يلا جيو نشوفوا ديك الدريه واش بصح ولا كذوب. جيو شوفوا لبنى واش حامله ولا ما حاملاش. جيو شوفوا هذيك البنت واش بصح هذيك البنت كما فايته فاش حطت التصويره. شي دارت تصويره راجل، شي دارت تصويره ديال دري عنده الضفار، شي دارت ديال الدري عنده 7 سنين. ايوا جيو دابا شوفوا هذيك الدريه شحال عندها. ها هي الدريه مسكينه خاشينه غير في واحد ديك كبيرة عليها، كلها مقطنه وحاطين شوفوا حداها، ومسكينه حتى ديك البكيه ديالها باقا صغيوره، البكيه ديالها باقا صغيوره رغم شهرين وهي في السبيطار. حقلا تكون شوية شوية شدات راسها، ولكن مع مسكينه باقا. ان شاء الله تكبر. وشوفوا لبنى الوجه ديال اليوم كيفاش باينة على ديك الفرحه، حيت راه ماشي ساهله، راه فاش كتخلي بنتها في السبيطار راه ماشي سهلة عليها، راه ماشي سهلة عليها، صعيبة. كانت ديما عندها تخوفات وراسها كيدي ويجيب، وتقدر تم غدا السبيطار وتم غدا ما عرفاش شنو غيقول لها الطبا. واخا الايام الاخرى راه ولات عندها واحد الاطمئنان، بدا كيقول لها راه الدريه راه لاباس عليها، عكس الايام الاولى. مسكينه كانت كتم غادا، راه شوفوا كانت ما كدير لا مكياج لا حتى شي حاجه، ديما عندها واحد التخوف وديما خايفه. والحمد لله، الله راه قادر على كل شيء. واش انا عا بغيت نفهم الانسان اللي عنده واحد اللي كيدير رواية بوحدو. هذيك السيدة كانت كتوحم وما قالتهاش، اللي حتى تاكدات وحتى مشات دارت تحليله ودارت التلفازه عاد قالت لكم انا باش نحط لكم شي حاجة اللي موثوقة بحال هكا. ورغم قبل ما تقول الحمل كنتو نتوما تقولوا له بلا كتوحم. سبحان الله العظيم، بنادم راه ما فهمش. مني كتكون عنده الانسان يقول ليه راه هذيك حاجة كاينه، راه ما كايناش، قلتي لي راه ما كاينش، يقول لا راه كاينه. سبحان الله العظيم، ما كتفهميش بنادم، راس بنادم شنو فيه، اشنو في راس بنادم، الله اعلم، ضد الله اعلم. وعاود تاني مسكينه فاش حملات، راه شحال من وحده كتحمل ما عندهاش الكرش، ماشي كلشي كيكون عنده الكرش كبيره، رغم هي راها ولدات في واحد الوقت مبكر. ديري لها حاله، فين الكرش؟ ورينا، بغينا دليل، بغينا نمشيو على الطبيب. ومشات على الطبيب ودارت التلفازه، والطبيب كان تونسي، ربما كان تونسي، الهضرة كيهضر بالتونسيه. وانا سمعت ديك الساعة قال ليها عندك البنيه. انا تتفرجت داك الفيديو هاكا، بقيت متبعاه وبقيت كررت في ديك الكلمه، من تما عرفت راه عندها بنيه، وقلتها في واحد الفيديو. وبنادم سبحان الله العظيم ما والداش، هذيك ماشي ايد، هذيك ماشي صبع، لا عنده بحال هكا. العالم الله دابا شنو غادي يخرجوا يديروا، راه كلشي واضح وباين. وراه يسرى اختها شاداها وفرحانه بيها، وفاطمة الزهراء فرحانة بيها، كلهم هذيك الفرحة كتبان عليهم مساكن فرحانين، حيت ماشي سهلة واحد البنية اللي كانت ما بين الموت والحياه. الكلام ديالها اللي جات قالته في عند الصحفي مراد كله رونوه، لا ما كايناش هادي، لا ما كاينش الخلاص، لا، حيت راه كل واحد وكيفاش الجا ديالو. راه غير المغرب كله كيفاش كيهضر، كاين اللي كيقول الخلاص، كاين اللي كيقول الخوات، كله وشنو كيقول، كله وشنو كيقول. خاصنا حنا ضروري نهضروا بنفس اللهجه؟ راه لا. حنا دابا كنشوفوا واحد واحد كيفاش كيهضر وكنفهموه، حيت راه كل واحد وكيفاش يهضر. مثلا كل واحد كيفاش يهضر، يعني الناس تاع مكناس كيهضروا بواحد اللهجه، والناس تاع فاس كيهضروا بواحد اللهجه، والناس ديال البلاصة اخرى، كل واحد وكيفاش كيهضر. دابا انا كنسمع شي حوايج وكنقول ماشي خصني، كله كيفاش يهضروا. حتى الماكلة راه كتبقى كل واحد وكيفاش كل واحد وشنو كيعجبو، راه لا حول ولا قوه. المهم حنا تنباركوا ليهم، صراحة فرحنا معاهم، والله العظيم لا فرحتنا ما تتقدرش، فرحتنا ما كتقدرش. انا والله كنت قريبه ليهم، كنت قريبه ليهم تنمشي عندهم، ولكن انا بعيدة تنمشي نزور ديك المراة. عرفتي علاش؟ هذيك المراة بعدا غير على الشيء الاخر هي مختلفة جدا، مختلفة يعني مختلفة بزاف، يعني عندها واحد الاختلاف اللي كل حاجة كتاخدها ببساطة وما ما, ما زعما سبحان الله العظيم، كيقول لك اي حاجة. باينة على الانسان ديالو، عرفتي؟ هي باينة واحد باينة على ديك الطيوبه وكيفاش كتعامل مع البنات. انا كتعجبني كيفاش كتعامل مع البنات، حيت راه ماشي سهلة باش نشدوا واحد البنات تنحطموهم وتنريبوهم وتنقولوا فيهم اللي ما كايناش، وقنوات كتضرب فيهم وهما في واحد السن اللي هما سن الشباب وسن المراهقة وسن عندهم صحابات وسن اللي هما ان شاء الله غيكونوا عندهم غيتزوجوا راه زعما سبحان الله العظيم. وهي مسكينه كتحاول تصلح هذا الشيء، وتنتمناو ليها كما تتصلح هذوك البنات وكتاخذ لهم بالخاطر ديالهم، الله غادي يجيب اللي يصلح ليها هي وديك البنية ديالها، واللي يجيب الله من ياخذ بالخاطر ديالها. وانا تنبارك ليها، انا تنبارك لبنى صراحة، تنبارك ليها وبسلامه عليكم.